بتوب ستوريز اليوم عم نستفيد من 48 ساعة موجود فيهم سيمون غريشي بلبنان، عازف بيانو، بيانيست وصل للعالمية وعنده كونسيرات بمختلف أنحاء العالم، حفلات موسيقية بيقدم فيها الموسيقى الكلاسيكية وبنفس الوقت بفيوجن مع الموسيقى اللاتينية، وهذا الشيء رح نشوفه بلبنان بكونسير كمان رح يخبرنا عنه أكثر. أهلا وسهلا فيك سيمون. بونجور. اللبناني سيمون مقيم بباريس، صار لك 15 سنة بباريس، درست البيانو بلبنان ولكن انتقلت إلى دول العالم لحتى تكون عم بتمكن هالدراسة وتقويها. وين درست البيانو؟ بلشت بلبنان، درست بالكونسرفاتوار الوطني. ابسوليومون الكونسرفاتوار الوطني. بعدين رحت على باريس، درست بالكونسرفاتوار دو باريس. ensuite رحت على فنلندا، على هلسنكي، على نيويورك. دونك فوالا. ليه عم تبرم كل هالدول بهدف دراسة البيانو بالتحديد؟ أول شيء كان كل إيكول، كل مدرسة موسيقية، نعم. voilà, كل conservatoire عنده sa propre technique. ses professeurs assez مختلفة، دونك كل واحد تقنيات مختلفة وبكل محل رح تكون عم تنمي أكثر هالبيانيست يلي جواتك. Exactement, les idées sont différentes, les inspirations بين Paris, le Liban, la Finlande, New York. كل بلد عنده sa propre inspiration. Donc c'est important, c'est شيء كثير مهم إنه comme musicien, pianiste émergent de pouvoir واحد يشوف كل تكنيك وبعدين ليقدر يشوف هو شو هي الهوية اللي بده ياخذها. Absolument. شو هي الهوية اللي وصلت لها بالاخر؟ moi-même. أنا. أكيد، ورح نشوف بصداع على كل حال. رح يكون كمان بالكونسير بالإيكول سوبيريور دي زافير يلي رح يكون بكليمانسو، وهالكونسير رح يكون قريبا بكرة الخميس. أي ساعة؟ الساعة 8:30 بالإيكول سوبيريور دي زافير avec les morceaux. Et c'est un récital, piano solo. La première partie, أول partie يكون la sonate en si mineur de Liszt. C'est une œuvre classique, une œuvre du répertoire. Je l'appelle comme la Bible des musiciens, le livre de chaque musicien. Et la deuxième partie, c'est la fusion. Il y a les كنت عم تحكي عنه fusion بين compositeur classique et compositeur latino. فإذا دائما الموسيقى الكلاسيكية هي موجودة لأنك بتعتبرها إنه هي الأساس بالموسيقى خاصة أنا musicien classique. Ma formation الدراسة تبعي كلها كان classique. C'est important en vivant en 2017 de واحد يعمل collaboration مع compositeur moderne. كان عندك حفلة موسيقية بالتياتر دي شانزليزيه بباريس هلا، وقلت لي انه كانت فول هاوس. مين بيكون موجود؟ مين هو الجمهور بفرنسا؟ بدنا نشوف اذا مختلف عن الجمهور بلبنان. الجمهور اللبناني كثير حلو كمان. أنا كثير كذا مرة عزفت بلبنان وجادور جوي au Liban. بس c'était assez atypique. Le public était différent. C'est des jeunes qui viennent à Paris. Le Théâtre des Champs-Élysées, c'était un public très jeune, 18-35 ans. هذا شيء كثير غريب للموسيقى كلاسيك، لأنه الموسيقى كلاسيك on a l'idée au public vieux. Mais c'est pas vrai du tout. مش بباريس بيجي un public jeune. بس سيمو، قد ايه دور العازف، قد ايه دور البيانيست بانه يكون عم يثير اهتمام الشباب اكثر؟ لانه هلا رح نشوف بعد شوي، نشوف كيف عم تلعب مقطوعات موسيقيه بنعرفها وسمعينها الافات المرات، ولكن الروح كمان يلي البيانيست بحطها بالموسيقى، وهو التقنيات اللي عم تحكي عنهم وبرمت العالم لحتى تكون عم تتقنهم. Exactement, c'est un mélange de tout. مختلف اشياء. Il y a les techniques, la modernité, le look, et aussi les social media. Le fait de communiquer sur les réseaux sociaux, tout le social media, il faut en profiter. هذا الشيء كثير مهم. En 2017 إنه الواحد يكون يعمل communication على السوشيال ميديا مع الأشخاص يلي من عمره من dans son milieu. ويعرفهم على الفنون اللي يمكن عندهم عليها بريجوجي او احكام مسبقه او ما بيعرفوها بحياتها. خلينا نشوف مقطع موسيقي.
هون سمعنا مقطوعة موسيقية رح تكون بالسي دي بما انه عم نشوف بيركسيون. Absolument. سجلتها بالسي دي، اخر سي دي اللي it was released recently le 17 février et il est disponible sur toutes les plateformes iTunes Store, Spotify. ما بعرف بلبنان شو اي بلاتفورم. رح يكون موجود بالكونسير هالسي دي، رح يكون في له توقيع، في سيناتور، في توقيع بعد الكونسير à l'école supérieure à Boucla. واللي بنرجع بنذكر انه الحفل هو الساعه 8:30 بالايكول سوبيريور دي زافير بكليمانسو. خلينا كمان نحكي عن الموسيقى والموسيقيين. قد ايه ضروري انه تكونوا عم تشتغلوا لحتى توصلوا لهويه معينه وما تكونوا مارين مرور الكرام، يعني مرئين وبتعزفوا مثل اي شخص ثاني، يعني لحتى تعمل هويه هيك خاصه لك وتبرز. هذا شغل كتير طويل، شغل كل الحياة، toute la vie on fait ça et on travaille cette identité. أنا يلي عم بعمله اليوم كنت عم فكر فيه ديجا وقتها كان عمري 18 سنة أو 20 سنة. دونك هذا الشيء بيعيش مع الإنسان، مع الموزيسيان، و سي تري امبورطون. كثير مهم انه الواحد يفكر لبعيد، يفكر كمان شو كيل سون لي زيدي، الافكار يلي الواحد بده المهم انه يحلم voilà. وخلي كمان يكون عم يشتغل على قدراته ليحقق احلامه. رح نشوف كمان مقطوعه موسيقيه هالمره كلاسيك اكثر. سيمون، مثل ما سمعنا ومثل ما كنت عم نقول قبل شوي، في الروح يلي بحطها البيانيست او عازف البيانو بالمقطوعه الموسيقيه اللي بتعطيه هويه معينه وبترجم الموسيقى بشكل مختلف. وهيدا اللي عم نشوفه، وهيدا اللي رح نشوفه اكيد بكره 8:30 بالايكول سوبيريور دي زافير بكليمانسو. تو افي. رح تكون لحالك على المسرح؟ لحالك رح تكون على المسرح، ما في بيركسيون؟ نو دوماج، sauf si اذا في بيركسيونيست بده يعملوا سيربريز pourquoi pas, mais non, a priori وحدي. اكيد رح نشوفك، لكن بكره الساعه 8:30 بالايكول سوبيريور دي زافير بكليمانسو رح نكون على الموعد. بعرف انه كثير يعني عم تقلي انه بباريس الجمهور هو اصغر من لبنان، بس انا عم اقول لك انه بلبنان عم يصغر الجمهور، عم يكتر بس عم يصغر بالعمر، لانه مثل ما عم بتقول عبر السوشيال ميديا عم يصير عم يتعرف اكثر على الموسيقى وعم يتعرف اكثر على تطور الموسيقى وعلى بيانيست وموسيقيين كمان مثلك عم يقدروا يكونوا عم يوصلوا هالنوع من الفن بطريقه سهله اكثر وقريبه اكثر وحلوه كثير. اهلا وسهلا فيك. ميرسي بوكو. شكرا لوجودك معنا. وقفي هلا وبنرجع بنتابع لايف.